رمى في الارض؟ مين اللي كان بيرمي المرنجة؟ انت عرفت؟ يا ساتر! ليه؟ عشان جبتك كتير. لا عشان بيتاكل على العشاء. انت عارف ايه؟ مين اللي عارف ايه؟ انت يا استاذ اللي عرف عم عطوة هيديله 5 جنيه يا شباب. اضربوا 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 اهو النعمة العزة. احمد عارف الحل، قول لهم يا احمد مين اللي بيرمي الزبالة؟ ليه يا احمد؟ برافو عليك يا احمد. ليه؟ تيجي نقول للاصحاب كلهم؟ علي تقول لاصحابك كلهم بيرمي الزبالة على الارض حلو ولا وحش؟ تعالوا كده نصور. وحش ليه؟ علشان بيرميها على الارض. يلا نوسع السكة. ايه كده الجو حر؟ ها؟ بعدين؟ نحافظ على نفسنا وعلى بلدنا وعلى ايوه ماشي بعدين يعني طيب ماشي برافو عليك يا احمد. نكتفي بهذا خد يا احمد، خد يا عم. هي كرومبو انت هتضحك على احمد مش هتديله جايزة يا احمد. خد يا عم. اهو دي جايزة ليك يا احمد. يلا كلنا نسقف احمد ونقول له شاطر يا احمد. طب انت هتعدي على المنيل ده مش تشيلها بقى. انت كنت عشان تاخد الجايزة بس. لا خلاص.